السلام عليكم، معكم قصص بلا حشمة. انا الاسم ديالي بهيجة، العمر ديالي 16 سنة. كنت كنعيش في واحد البادية مع الام والاب والاخت ديالي. الاخت ديالي كانت صغر مني بعامين، كنت كنقرا في الثامنة. كانت الامور ديالنا بخير وعلى خير الحمد لله، بحال اي عائلة، ما عندناش وما خصناش. واحد النهار عرفنا بان الاب ديالي تشد. علاش؟ حتى حنا ما عرفناش، ولكن ملي سولنا قالوا بانه ارتكب شي جريمة ديال القتل، حكموا عليه ب 15 سنة. صراحة تصدمت، ما بقيتش كنعس ما نشوفو، نهار كامل وانا كنبكي. الاب ديالي كان عزيز عليا بزاف، وانا تايقه بيه بانه ما دار حتى حاجة. انا تدمرت نفسيا، ما بقاش عجباني حتى حاجة في هذاك الشيء. واحد النهار عرفت الام ديالي راسها بانها حامله، ولكن هذا الشيء من بعد عام، والاب ديالي مشدود. صافي ويلي انا تصدمت، كيفاش؟ ما يمكنش. بقاو بزاف ديال التساؤلات كيدوروا ليا في بالي، ما عرفت ما نقول.